طب يلا بقى. بس اقفي مكانك بقى يلا. يلا يلا بقى، انا زعلت كده. انت تشتغل العصر يا ام. يلا يا ام. يا ام تشتغل العصر شغلك في العصر مش شاهد شاهد خلاص مش هصور. بس تطلع نص حاجه نقرص حلو. يلا قالت طيب اللحم كله اللي هو بتاع الفطار. ايوه لا قالوا نخليها بقى لبكره ولا بتاع. لو مسك بكره، اصل بكره محدش يقدر ياكل لحم تاني. بكره محدش يقدر ياكل لحم. اقفل.